أزول فلاون ثاني نغ تندلت مريم مباركي، تندلت دي صنف l'escrime. مريم مباركي حتى تسلمت انت في تلغوخ انت فريق تبوي تلغوغ انت فريق قعدان دي نيجيريا. سيني أزول فلاون. أزول الخير. مريم مباركي هذه تزوره انت مريم مباركي لو نسينا مريم مباركي. مريم قولي لهم l'âge تاعك، les parcours اللي شاركتي فيهم، يعني عرفينا بنفسك. أنا مريم مباركي، لاعبة في الفريق الوطني الجزائري للمبارزة، بطلة إفريقيا في الصنف الصغار cadets juniors و vice-championne d'Afrique par équipes seniors. تانيك championne de la Méditerranée par équipe et troisième championne de la Méditerranée individuelle. مريم مباركي ثنا تبوي غاتي لوغان تفيقتي عندنا دي نيجيريا تسكي دا غنقول انا البحر ايراكال تبويت دا غن تلغوخ تبور انا البحر ايراكال. مريم مباركي ال parcours تاعك الله يبارك، يعني بالك ديتي شوية l'expérience تبوض ثورا ثيرمي. نعم، يعني شاركت في الالعاب الاولمبية لطوكيو، معناتها c'est une très grande expérience pour moi. تانيك اخيرا كنا في نيجيريا، معناتها بطوله افريقيا، يعني ال parcours تاعي فيه pas mal d'expériences، صح مازال معناتها خصني بزاف فايس، خصني بزاف تدريبات، وان شاء الله في المستقبل راح يكون احسن. مريم مباركي في تسكي نقول طوكيو اي عدان غاسا كنت هنا مازال هذا اللغة في تسكي غادا ويخ ثيرمي اكثر. مريم مباركي ثورة ذات ساعات بورارن البحر ايراكال، يعني دوكا يسنونا الالعاب البحر الابيض المتوسط اللي راح ينداروا في بلادنا، كيفاش راكي توجدي امكانه تهكي ذي تاع ذاك نوران البحر ايراكال؟ رانا نحضروا مع المدربين تاعنا سوداني شهيرة والمدرب المصري احمد، يعني رانا في تربصات وحنديروا des compétitions، معناتها ال compétition اللي جاية تانيك championnat du monde تاع الامارات، يعني راح يكونوا عده تربصات وعده بطولات اللي حيوجدونا ان شاء الله للالعاب البحر الابيض المتوسط اللي حتندار في الجزائر، وان شاء الله نشرفوا البلاد ان شاء الله. مريم مباركي تانا في تهكي سواطاس اما ذاك يثمر نيغ ذي برا داغن تسراجون داغن في تسكي ذي ثلغوغان دونيث قلتي championnat du monde ها تسكي ديكس. مريم مباركي وشنو هما تاني les stages اللي درتيهم، تاني les stages يخدموا النظام باش تشاركي في العاب البحر المتوسط؟ Bon, avant درنا pas mal de stages. Bon, هاد العام مع الكورونا et tout مازال ما رحناش des stages، mais ان شاء الله حيكونوا des stages في المستقبل، لي يعني des stages في البلدان اللي عندهم تاني l'escrime كما فرنسا كما طاليان، اللي معناتها باش نديروا الاحتكاك مع منافسين واحد اخرين ونكونوا واجدين ان شاء الله. هنا غنا تروح ثمورة يكسعان ثيرميا يكسعان سويري الهان ذي l'escrime ام فرنسا ام طاليان ذينين السلام. Est-ce que les stages كي les stages جيت خدمت اكم قدنت ولا يعني هاد les stages اللي درتوهم يكفوك باش تشاركي في منافسه كبيرة كما العاب البحر المتوسط؟ اكيد، يعني رح نحضروا رح نتدربوا وان شاء الله نكونوا يعني واجدين في المنافسة، معناتها يعني شاركنا في بطولات اصعب منها، معناتها بطوله العالم، بطوله يعني اصعب من هذه البطولة، وان شاء الله نكونوا واجدين مع التحضيرات. فينا تسكيغ ذكورارن وارث اكثر بوران البحر كراكال ام اورارن طوكيو ذا اورارن دونيث السلام اتيلي ثوجد. مريم مباركي ذا شو ذي سوير انم c'est quoi l'objectif تاعك في العاب المتوسط؟ اكيد نتحصلوا على الميداليه الذهبية في الفردي والميداليه الذهبية في ال par équipes، ونرفعوا الراية الوطنية ونسمعوا النشيد الوطني اكيد. مباركي تبغى تالي في البوديوم وتبغى سواطا سداوي الشعاع ندهب، t'es confiante مريم مباركي؟ ان شاء الله. ان شاء الله تخمضي في كلت النظام ما كيف كوزا في لوغان تفريق كيما ديتي championnat d'Afrique ان شاء الله تعاود. ان شاء الله نعاودوا معناتها نكونوا في المستوى في البحر الابيض المتوسط ان شاء الله. مريم مباركي ذا شو ثن اين يثوالاض تسكين دكوران البحر هي سعان ثيرمي سعان يسوير زمرنا متخلقين يعني وكورن وشنو هما les athlètes اللي يكونوا يعني de haut niveau اللي راح يشكلوا لكم يعني شوية صعوبة في العاب البحر المتوسط؟ عندها l'escrime معروف كثير في الطليان في فرنسا، معناتها هما من احسن البلدان في l'escrime، donc اظن هادو هما البلدان اللي حيكونوا صعب في البحر الابيض المتوسط. ثنا يندلن ماشي نوكاد يعني زمان تخلق نوكورن ذينا دالن سي طاليان وكذا فرنسا سعان ثيرمي مقرن سعان يسوير ذي الصنف كي l'escrime. مريم مباركين السلامة ان شاء الله هذا وثشي عندها فتشرفض السنجاق نتمر في النغات سلامه تمر ان شاء الله. ان شاء الله تدي شي ان شاء الله. Merci beaucoup, ça fait plaisir، هذا شرف ليا اني نحضر معك البرنامج. ان شاء الله اللقاء الجاي يكون بالميداليه تاع البحر الابيض المتوسط ان شاء الله. السلام تملي لي ضمغ في كلتنا نداوي بس شي عن ذهب باينين. السلام مريم مباركي، merci beaucoup ثلمير صحة ميرسي. merci.